السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم انايا علاش كندير الصدقة؟ حيت علاش واخا كنشري اتون كنصدقو، فهمتي ولا؟ كنشريها بالفلوس، كنصدق على المفاش، ولكن الاحساس عندي بالقلب، انا كيعجبني ندير الخير بزاف بالمشاش، وفهمتي ولا؟ الا درتي الصدقة على المشاش، كتعطي لهم ياكلو، فهمتي ولا؟ عندك واحد الاجر، واحد الاحساس، فهمتي ولا؟ مع الله، فهمتي؟ هذيك المعاملة ديالك كامل اللي كنتي كتصدق، ايوا ما تعرفش، دير الخير غتلقى الخير. قال لك بنادم كيدير الخير كيلقى الخير، واللي كيدير عاود الشر كيلقى الشر. ايوا فهمتي اش كنقول لكم؟ هادشي اللي كنطلب. ما كنشري هادو بفلوسي وكنصدقو في سبيل الله، يعني فهمتي ولا؟ ايوا الاحساس انايا معاهم الاحساس، فهمتي شنو كنقول لكم ولا؟ ايوا واش غدير دابا؟ بنادم الا شراه ب9500، الا شرا بنادم 6500 ويعطيه ياكل، الخير موجود. بنادم واخا كيشري هادو ب9500 كبير كيصدقوها، فهمتي ولا؟ الخير موجود. من بغى يصدق هو، من بغى يصدق، الا صدق، بنادم الا بغى يصدق يصدق ينسى، فهمتي ولا؟ عطوني ياكلو منهم كاملين، مشاش كاملين ياكلو. ولكن حتى وناس، حتى المشاش راه كيشدو الفيران، كيهدو الفيران، الحنوشات، فهمتو؟ كيشدو الحنوشات، فهمتي ولا؟ واخا يكون عندك عند الباب خارج، راه خارج ولا راك راه في الدار، زوين العمرة دار. بحال هاد المشاش اللي عندنا العمرة دار، بنادم واخا داير الخير كيتهلا فيهم، كيجيب لهم الراس، كيجيب لهم اللحوم الدجاج، اللحم ديال الدجاج، يعني هذاك الراس، فهمتي ولا؟ الراس واللحم عطاه ياكل في سبيل الله، واتون في سبيل الله. وحتى عاود الماكلة ديالو، عاود ديال المشاش هذاك سميتو، كتسوى 8 ولا 8 دراهم الصغير، فهمتي ولا؟ كاين عاوتاني اتون عاود الكبير كيدير 1200، عاود هذاك الصغير شي مرة عاود حتى هو عاد كنعطيه. دير الخير ونسى، دير الخير، قالك دير الخير ونسى. ملي غدير الخير ونساه، غادي ما تفكرش راه شريت لهم خسرت الفلوس. راه الا هذاك شريتي اتونه صدقتيه، راه صدقتيه، عندك واحد الاجر عندك واحد الاجر عند الله، لان راه غيمشيو الفلوس، يجيو الفلوس. بنادم يصدق، صدق صدق، بنادم يصدق ما عند الصغير، من يكبر يشرف غادي يلقى الصدق، يلقى الصدق ويلقى الرحمة. ايوا اش غادي نقول لكم؟ والسلام عليكم، شكرا لكم. نتمنى شي حاجة غادي تعجب لكم. عاوتاني نبقاو ندير لكم جديد، نزيد لكم فيديوهات اللي كتبغيو. مازال شي مواضيع، يكونوا عندنا شي مواضيع باش غادي نهضروا عليهم ونعاود لكم عاود شي قصة عاود جديد، فهمتي ولا؟ عاود ال live، عاوتاني ندير لكم عاود ال live كل سيمانه، نبقى نحط لكم ال live. والسلام عليكم، bye.